الشعب الأمريكي فعلا غلبان. هندخل جوه الميزانية الأمريكية عشان نكشف عن حاجات غريبة جدا محتاجة وقفة. إزاي حكومة ممكن تفكر تقلل فلوس الصحة والتعليم اللي هم أساس حياة شعبها، وفي نفس ذات الوقت وبكل أريحية تبعت مليارات الدولارات كمساعدات عسكرية لحليف بيستخدمها في عمليات حربية ناس كتير من كل العالم بتنتقدها؟ جرجرة العالم للصراع بين إسرائيل وإيران، ودفع أمريكا وأوروبا ودول الخليج لحلقة من الحروب والعنف لمصلحة مين؟ الحلقة دي منبه عشان نكشف إزاي أولويات السلاح والحروب الخارجية بقت أهم من احتياجات المواطن الأمريكي العادي اللي بيشتغل ويكافح كل يوم. عمرك ما سألت نفسك فلوس ضرايبك بتروح فين بالظبط؟ أو ليه تعليم أولادك ممكن يكون في خطر؟ ميزانية أي بلد هي مش مجرد أرقام، دي بوصلة بتوريك اتجاه البلد دي رايحة فين. هي اللي بتقولك البلد دي بتبص لفين وبتهتم بإيه أكتر وبتختار إيه، بناء مدرسة ولا تمويل صاروخ. والنهاردة هسأل سؤال مباشر وصريح: إزاي أكبر وأغنى دولة في العالم بتناقش تخفيضات في قطاعات أساسية زي التعليم والصحة، وفي نفس الوقت وبدون تردد بتبعت لإسرائيل مساعدات عسكرية بمليارات الدولارات؟ إيه الرسالة اللي بتوصل لنا من القرارات دي؟ النهاردة هنفتح الدفاتر دي ونقرأ ميزانية القيم الأمريكية، مش عشان نحكم على حد لكن عشان نفهم ونسأل سؤال بسيط وصريح ومباشر: إزاي أغنى بلد في الدنيا، بلد الحلم الأمريكي، تفكر تشيل فلوس من تعليم ولادها وعلاج مرضاها وفي نفس الوقت تبعت لجيش بلد تانية مساعدات بعشرات المليارات؟ إيه المنطق اللي ورا الكلام ده؟ حد هيقول لي طب انا مالي بامريكا، او حد من امريكا هيقول لي طب انت مالك بينا؟ ما هو انا مالي لو ده بيأثر على المواطن الامريكي لوحده، ده بيأثر على العالم كله. طيب خلينا نبص على الارقام بسرعه عشان ما نقولش كلام في الهواء. في سنه واحده بس من 2024 ل 25 امريكا بعتت لاسرائيل حزمه مساعدات طارئه بحوالي 17 مليون دولار. ده طبعا غير المساعدات العاديه بتاعت كل سنه. المبالغ دي مش مجرد ارقام على ورق، دي بتترجم لطيارات مقاتله من طراز اف 35 وقنابل ذكيه وانظمه صواريخ متطوره، وطبعا أنظمة دفاعية المفروض إنها للدفاع عن النفس، في حين إن كلنا شايفين إزاي إسرائيل استفزت إيران للرد. كل صاروخ منظومة الدفاع الإسرائيلي بتوقعه ده بيكون بتكلفة عالية جدا، حوالي 287 مليون دولار. وواضح إن معظم التكلفة دي على حساب المواطن الأمريكي من الضرائب اللي بيدفعها. مش بس كده، طب بص بقى على اللي بيحصل جوه أمريكا. في نفس الوقت كان الكونجرس بيناقش مقترحات عشان يقللوا ميزانية وزارة التعليم بحوالي 12 مليار دولار، يعني فلوس أقل للمدارس الحكومية، يعني دعم أقل للطلبة الجامعيين، واحتمال عدد أقل من المدرسين في المدارس. وكمان يقللوا برامج مهمة جدا زي برنامج كوبونات الأكل اللي ملايين الأطفال والعائلات عايشين عليه عشان يقدروا ياكلوا. مش بس كده، ميزانيات البحث الصحي على جهات زي المعاهد الوطنية للصحة NIH ومراكز السيطرة على الأمراض CDC هيتم تقليلها بحوالي 22 مليار دولار. أنا كل المصادر سايبها في الوصف لو حد عايز يراجع. المقارنة غريبة جدا. الفلوس اللي اتبعتت لإسرائيل في صورة أسلحة وقنابل وصواريخ في مرة واحدة كانت كافية إنها تغطي كل التخفيضات اللي كانوا عايزين يعملوها في التعليم، وزيادة كمان كان ممكن تبني مستشفيات جديدة أو تجدد البنية التحتية المتهالكة في بعض المدن الأمريكية. دي مش صدفة، ده قرار بيوضح الأولويات فين بالظبط، ده اختيار واضح ومباشر. طبعا في ناس جوه امريكا بتدافع عن المساعدات دي، بتقول انها استثمار في حليف مهم وده بيستخدم للدفاع عن نفسه، وبيقولوا ان اسرائيل بتحمي امريكا من الارهاب رغم ان تصرفاتها هي اللي بتدي ذريعه وحجه للارهاب. يعني المواطن الامريكي بيشتغل عشان يدفع ثمن اسلحه بتستخدمها اسرائيل في ضرب بيوت ومستشفيات، وفي نفس الوقت اعداد ارهابيين جداد بتتولد بسبب الافعال دي. الحاجه دي دايما بنسمعها كتير، بس يا ترى ده اللي بيحصل فعلا على ارض الواقع؟ حسب تقارير دوليه موثقه من منظمات محايده، جزء كبير جدا من الاسلحه دي عباره عن قنابل وصواريخ تم استخدامها في عمليات العالم كله وصفها بانها مبالغ فيها ودمرت بنيه تحتيه مدنيه زي مستشفيات ومدارس. لما تقرير من منظمه العفو الدوليه يوصف استخدام قنبله امريكيه الصنع في قصف مبنى سكني، الموضوع ما بقاش مجرد مساعدة حريف، لا ده بقى تمويل مباشر لعمليات حربية عليها ألف علامة استفهام، حتى من بعض الأصوات داخل إسرائيل نفسها. وهتلاقوا ده برضو في المصادر اللي موجودة في الديسكريبشن. القرار ده طبعا ليه تمن، وتمن غالي جدا، وبيدفعوا طرفين مختلفين ما لهمش أي ذنب. التمن جوه أمريكا بيدفعه المواطن الأمريكي العادي اللي بيصحى كل يوم بيروح شغله ويدفع ضرايب، مع العلم بأن متوسط ساعات العمل خلال السنة في أمريكا أعلى تقريبا من كل الدول الأوروبية. بالإضافة لأن المواطن الأمريكي الشغل واخد تقريبا وقته كله ومجهوده عشان يقدر يسدد القروض اللي عليه، من سداد قرض تعليم لسداد قرض عربية وسكن وأجهزة. الطالب اللي مصاريف جامعته بتزيد وبيتخرج مديون بعشرات الآلاف من الدولارات، والأسرة اللي ممكن تفقد تأمينها الصحي بسبب ارتفاع التكاليف. كل دولار بيتبعت بره عشان يولع صراع كان ممكن يبقى فرصة تعليم أحسن لطفل أو رعاية صحية أفضل لمسن.
والتمن بره امريكا بيدفعوا المدنيين الابرياء اللي القنابل دي بتقع فوق راسهم، الطفل اللي كان بيحلم يبقى دكتور ومدرسته اتهدت، والام اللي فقدت ولادها، والاب اللي بيته اتمسح من على الخريطه. وبكده المواطن الامريكي اللي دفع الضرايب بيبقى من غير حتى ما يعرف جزء من دايره العنف دي، وسبب في مأساة انسان تاني على الجانب الاخر من العالم. ده بيخلق صوره سيئه جدا عن امريكا. ازاي تقدر تتكلم عن حقوق الانسان والديمقراطيه وانت اكبر ممول لعمليات عسكريه بتنتهك كل مبادئ حقوق الانسان والديمقراطيه؟ ده بيفرغ السياسه الخارجيه الامريكيه من مصداقيتها، وبيضعف من قوتها الناعمه وتاثيرها في العالم كله. كده فلوس دافعي الضرائب الامريكيه بتمول صراع بشكل مباشر بدل ما تبني مستقبل وتعالج ازمه داخليه. القصه اكبر بكتير من مقارنه ارقام، دي قصه عن هويه بلد، عن اولوياتها ايه بالظبط. هل الاولويه هي اننا نبني عقول ونعالج الناس، ولا نمول جيوش ونزود الحروب؟ هل الاستثمار الحقيقي بيكون في البشر ولا في السلاح؟ الرئيس الامريكي ايزنهاور اللي كان اصلا جنرال في الجيش قبل ما يبقى رئيس امريكا حذر زمان من خطر المجمع الصناعي العسكري، وقال انه ممكن في يوم يسيطر على قرارات الدوله، وانه لازم الموازنه ما بين الامن والحريه. بيقولوا ان الميزانيه او الموازنه وثيقه اخلاقيه. لو الكلام ده صح، فالارقام اللي احنا شفناها النهارده بتطرح سؤال اخلاقي كبير، مش بس على السياسيين في واشنطن، لا، على كل مواطن امريكي. لو انت عايش في امريكا، هل دي الاولويات الصح؟ وهل الارقام اللي في الحلقه دي مظبوطه، ولا ليك راي تاني؟ شاركنا برايك في التعليقات. ولو شايف الكلام ده مهم، يا ريت تشارك الحلقه دي وتشترك في القناه. شكرا.